السلام عليكم متبعات ديالي المتبعين، لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ كلشي في امان الله، الحمد لله والشكر لله. اليوم بناتي وليداتي غنشارك معكم واحد الكراناط كراتانه كراتان تاع سمحوا لي ديال البطاطا وديال الدنجال. بسم الله بسم الله. انا درت نص كاس ديال الزيت تقريبا ما عامرش. غندير معكم بصله كبيرة، جوج دروس ديال الثومه، القزبر معدنوس جوج معالق ديال القزبر معدنوس مخلطين، غادي تخليهم يطيحوا. انا نخليها تشحر شوية البصله، طيح شوية البصله وغادي نرجع. بعد ما البصله نزلات هي طاحت، ها هي انا غادي ندير مطيشه. مطيشه راه كانت عندي في الفريغو، حنا نحط غندير العطريه. بسم الله. البزار متخويش بزاف بزاف الدراري، معلقه صغيرة ديال الخرقوم ما عمراش، سكنجبير، فلفله حمراء معلقه، الكمون لانه كيتماشى مزيان مع البطاطا والدنجال. نديرو مع سلطة مزيان الكمون، درت معلقه ونص صغيرة، الملحة على حسب. صافي انا غادي ما تكثروش الملحة لان البطاطا مسلوقة بالملحه. المهم الملحة دائما الانسان ينقصها، اللهم يذوق اللهم يزيد ولا الملح مشكلة، ولا الملح قايمة. خليو هاد la sauce طيب، انا نخلي هاد la sauce طيب دابا مزيان ونرجع معكم. بناتي بعد ما طاب ليا la sauce ها نتوما، ها هو كيفاش متعقد، ها هو. انا غادي نبدا. بسم الله. حركتك واش ندير؟ اش نقول لك؟ الوالدة ما كاينش مشكل. راه هنا كيلو ديال البطاطا مسلوق بالملحه نتوما عارفين. بسم الله. ماما واش بنتي مع العونيات؟ صوتك اختي راه كيمشي ليا الصوت بحال المرات، راني حيت فاتحة على الكواط محيده الكواط كيمشي ليا الصوت، بواحد المرات الصوت يكون زوين، بواحد المرات يكون ماشي تلتما. ايوا الحمد لله على كل حال. غير ديري ماما بطاطا كاملة، ديري بطاطا كاملة. بغيتي ديريها ندير نصها، كون ندير نصها. لا لا غنسبقها البطاطا كلها. انا عندنا هنا 3 دنجالات كبارات، كل واحد باش بغى يديرها خضرة، كل واحد اللي القرعة، كل واحد الحمد لله عطا الله ما يدار وعطا الله ما. ماما راه كدير هذا عاوتاني بطريقة اخرى، كتشد هاد انا بزاف ديال الطرق ديال هاد سميتو، ولكن عا ساعات ولا مع الوقت وصافي لا اله الا الله. المهم انا غندير la sauce. على هكا كان شوية بشوية. صافي هانتوما انا غندير الفرماج، فرماج احمر والموتزاريلا. فرماج احمر درت كل واحد من شوية. ديري الموتزاريلا ماما. هانتوما ان شاء الله نديرو معكم كراطان اخر بالبيشاميل والبطاطا والكفته. دابا اش وقع لي بناتي؟ دابا الحفيده ديالي ما بغاش هاد الكراط بالخضره، قالت لي المهم ديريها ليا ب les pâtes. انا خليت la sauce ها هو درتو كثير، ها هو خليته. انا غادي ندير معاه، ندير ليها سميتها، غندخلو بعد هذا الفران يطيب ونرجعو معكم الساعة ان شاء الله. راني بناتي بعد ما طاب ديال الكرانط ها هو خرج الكراطان ديال الكراطان ها هو ديال البطاطا وديال الدجال. ها انتم كيفاش جات تبارك الله ما شهيتكم. انا غادي نديرو شوية د الربيع تزيين، وشكرا بارك الله فيكم. بارطاجيو. وري هزي شوية وري شو راس قرامه هادي ولا شاده فيها شاده. شوف بنتي ولات عدوتي ها انتم، ايوا لا اله الا الله. الهضرة عشيوتك ولا غديوه، عشيوه ولا غديوه. ها انتم انا درت تزيين الربيع. المهم ها انتم تبارك الله جات زوينة ما شهيتكم. ها انتم كيفاش جات تبارك الله. شوفوا تبارك الله كيفاش جات. وشو راه جات ناشفة، جات ناشفة ما فيهاش الانسان. هذاك la sauce اللي درنا صافي تبارك الله. ها انتم كي جات، ونتمناو نديروها جربوها لوليداتكم، وديروا j'aime بارطاجيو. شكرا ولهلا يخطيكم قناتي وقناتكم هذه. يلا انا جات معكم بناتي بعد ما درت الكرانط ديال. دابا غنديروا معكم الكراطان ديال les pâtes. اييه هاد la sauce راه هي اللي بقات لينا من الكراطان الاول. دابا غادي نديرو عندنا les pâtes راه مسلوقين. دابا غنديرو la sauce ماما غتصاوب la sauce béchamel ونرجعو معكم للتقديم. اول حاجة ماما راه غادي دير 2 معالق ديال الزبدة. 2 معالق ديال الزبدة ها هما معبورين. هما غنخليهم تيذوبوا، نحركوهم مزيان. ها هما هنا 2 المعالق ديال الطحين معبورين. البيشاميل كنديرو قد الزبدة قد. نتحركو مزيان تيتجمعوا. صافي هما دابا ديري الحليب. هانتوما معايا نص لتر الحليب ها هو. ماما ديري الفوي باش تغلبي ليه. صافي غتبقى تحرك فيه تيعقد. غادي نبقى نحرك. انا غادي نزيد شوية ديال تيعقد خليه تيعقد وعاد نرجع. هانتوما بعد ما حركته ها هو بدا كيعقد. انا غندير شوية الملحة. البوطه تكون مهيله، البوطه خصها تكون بصح ندير باش. انا درت 3 الفرماجات، ها هما 3 الفرماجات غير باش يبنوا صافي. ايوا راه كلشي على البنه، ما كانش ماما نسيتي البزار. انا غندير البزار، انا خصني تحرق، نحرك بعدا من التحت باش ما يتحرقش. صافي غير ديري البزار وطفي عليه شوية د البزار، شوية د البزار. انا ما عنديش سميتو الكوزه، اللي بغى يدير فيه الكوزه كندير فيه الكوزه، هو كينسمو بداك البنه ديال الكوزه كتجي زوينة. انا ما واجداش ليا صافي. دابا غنطفيو، صافي المهم غنطفي عليه. ها نتوما انا غادي ندير هاد les pâtes نفرشها في ال moule ديالها. هاد النوع هو اللي عندنا، وانتم اي حاجة توفرات لكم ديروها. الدريه اللي بغات ليا دابا، الدراري ما بغاوش ليا داك الخضرة، انا قلت لهم ندير لكم خاطركم نتوما، ما نخليكش بالغدا. لا لا صافي تصريهم. ايوا اختي هما الاولين، الله يخطينا على الوليدات، الله يخلي لك وليداتك. امين. يلا ماما ديري la sauce. المهم انا غندير la sauce اللي خليت قبيلة معكم. ها ملي كطيب راه صافي كتهود، كلشي كيتجمع، كلشي كي مع الزيت ومع سميتو راه. هادي غير la sauce اللي طيبنا معكم قبيلة هي اللي خلينا، و la sauce راه الانسان يدير باش ما بغا، يقسم الله راه يدير مرة. يلا ماما خوي béchamel ندور هنا باش تبان لك. اجي ماما الجناب. انا غادي ندير فرماج مخلط، فرماج احمر موزاريلا. هانتي انا غادي ندخلو الفران وغنرجع لكم ان شاء الله. صافي ها انتما بعد ما طابت ليا طاب الكراطان ديال les pâtes، ها هو اللي تحرقتي. تحرقت اخيتي، راه شحال تحرقت محرقة. بسم الله. ها نتوما كيفاش غادي تجي. ديري التبصيل ماما، ديري التبصيل. ها نتوما تبارك الله كيفاش جات، شوف كيفاش جات تبارك الله. ها نتوما زوينة وبنينه، ما نقولش لكم على ريحتها كي دايرة. ها نتوما وسهلة وبلا ما فيها لا لحم لا دجاج لا حتى حاجة، وبنينه وناشفه تبارك الله. ها نتوما ايوا هادشي اللي قسم الله. المهم دعمونا ب j'aime الله يخليكم وبارطاجيو، الله يجازيكم بخير، باش حتى حنا نزيدو نصوروا ونزيدو عافاكم في هادشي اللي كنديرو. دعمونا ب j'aime، واي واحد كيدخل ما خاسر والو الا دار ولا وراك على j'aime وتابونا، ما فيها باس. وشكرا لكم والله يجازيكم بخير.